مع نهايه كاس عالم 78 بتتغير حاجات كتير في المنتخب الهولندي. بتبدا برحيل الجيل الذهبي لهولندا، وبعدها بتخش هولندا في مرحله مظلمه بتفشل فيها في التاهل لكاس عالم 82 و86، ولكن مع عوده المدرب رينس ميخلز بتقدر هولندا ان هي تفوز ببطولتها الوحيده في يورو 88، وبتكون مرشحه بقوه جدا لكاس عالم 90، ولكن بتخرج من دور ال 16 قدام المانيا الغربيه. بترجع تاني هولندا تحاول في كاس عالم 94 بس بتخرج قدام البرازيل من دور الثمانيه. لكن مع بدايه موسم 95 بيبدا جيل جديد يتكون في اياكس من اللعيبه الهولنديين زي داني بلينج، فرانك ديبور، فرانك ريكارد، ادجار ديفيدز، وكلارنس سيدورف. بيقدر بيهم اياكس ان هو يسيطر على اوروبا ويفوز بدوري ابطال اوروبا. وبتيجي هولندا بنفس الجيل ده في كاس عالم 98 وتقدم عرض قوي جدا، ولكن بتخرج برضه قدام البرازيل في قبل النهائي بضربات الجزاء. عامله لهم عقده البرازيل بقى لها بطولتين. بعدها بتفشل هولندا في التاهل لكاس عالم 2002 وبتخرج من البرتغال في كاس عالم 2006 في معركه نورمبرج. يلا نبقى نعمل الماتش ده حلقه لوحده. بعدها بتوصل هولندا بجيل جديد لكاس عالم 2010. ايه اللي قدمته هولندا في البطوله دي؟ ده اللي هنعرفه في الجزء الثالث من حكايه هولندا مع نهائيات كاس العالم. وعلشان تسلسل الاحداث فلازم تروح تشوف الجزء الاول والجزء الثاني من حكايه هولندا مع نهائيات كاس العالم. هسيبها لك دلوقتي في الاي اللي هتظهر فوق. بتبدا هولندا التصفيات المؤهله لكاس العالم في مجموعه فيها مقدونيا الشماليه وايسلندا والنرويج واسكتلندا، وبتقدر هولندا ان هي تخلص المجموعه بالعلامه الكامله في المركز الاول وتتاهل لنهائيات كاس العالم. بيبدا دور المجموعات بتوع هولندا في الدور الاول لكاس العالم في مجموعه بتضم اليابان والدنمارك والكاميرون. بتدخل هولندا ماتشها الاول ضد الدنمارك، ماتش متكافئ جدا ما بين الفريقين، ومع بدايه الشوط الثاني خطا كارثي جدا في تشتيت الكوره من بولسون بتخبط في زميله دانيال اجير ويبقى الهدف الاول لمنتخب هولندا. وبعدها يبدا مسلسل ضياع الفرص من هولندا لغايه ما يجي البديل ايليا بيخطف كوره ترد من العارضه ترجع لداري كيوت بيحرز بيها الهدف الثاني لمنتخب هولندا علشان تخلص هولندا ماتشها الاول على الدنمارك 2-0 وتضمن الثلاث نقط الاولين في مجموعه. بعدها بتخش هولندا ماتشها الثاني ضد اليابان، ماتش مقفل ما فيهوش فرص كتير غير غلطه كارثيه كده ارتكبها حارس اليابان كاواشيما بيستغلها شنايدر ويجيب بيها الهدف الاول لهولندا. ويفضل بعدها الماتش هجمه يابانيه على هجمه هولنديه، ولكن هولندا بتخلص الماتش 1-0 وتضمن صداره المجموعه بست نقط. بتخش هولندا ماتشها الثالث والاخير في دور المجموعات ضد الكاميرون، ماتش بيكون مقفل ومعارب على الهولنديين لغايه الدقيقه 36 بلعبه تيكي تاكا بيفتكر فيها فان بيرسي الكوره ويجيب الجون الاول لهولندا. بعدها بتيجي ضربه جزاء للكاميرون بيخش صامويل ايتو ويسجلها جون، ولكن قبل نهايه الماتش بيجي البديل اريان روبن بكوره ار2 ترد من العارضه لهونتلار بيجيب بيها الجون الثاني لهولندا علشان يخلص الماتش 2-1 لصالح هولندا وتتصدر هولندا مجموعتها بالعلامه الكامله 9 نقط. بيبدا دور ال 16 وبتواجه هولندا سلوفاكيا. بيبدا الماتش من احلى ماتشات البطوله، الفريقين من بدايه الماتش عاملين يضيعوا فرص مضيعه لحد الدقيقه 18 وكوره ار2 من اريان روبن بيجيب بيها الهدف الاول لهولندا. وبيبدا مسلسل ضياع الفرص من الفريقين لغايه الدقيقه 84 بلعبه من داري كيوت بيخش شنايدر ويجيب بيها الهدف الثاني لهولندا. ولكن قبل نهايه الماتش بخطا ساذج جدا لستيكلنبرج بتتحسب ضربه جزاء لسلوفاكيا بيخش روبرت فينيك ويسجلها جول، ولكن سلوفاكيا ما بتقدرش ان هي ترجع في الماتش وبيخلص الماتش 2-1 لصالح هولندا وتتاهل هولندا للدور الثمانيه لكاس العالم. بتخش هولندا ماتشها في دور الثمانيه لكاس العالم ضد البرازيل، الفريق اللي اخر مره قابل فيها هولندا في ادوار اقصائيه لكاس العالم كسبها مرتين، ولكن المره دي غير. بيبدا الماتش بضغط قوي جدا من البرازيل وبلمسه سحريه من فيليبي ميلو لروبينيو بيضرب بيها كل الدفاعات الهولنديه بيجيب بيها روبينيو الهدف الاول للبرازيل. بعدها تفضل البرازيل تضيع في فرص كتير جدا ما تضيعش، والقانون بيقول لك اللي يضيع لازم يقبل علشان في الشوط الثاني يقرر شنايدر ان هو يعاقبهم وبكوره بتتشاط من بعيد جدا تلمس راس فيليبي ميلو وتخش جول. وبعدها على طول بيجي شنايدر بكره راسيه ويجيب الجون الثاني لهولندا علشان يخلص الماتش 2-1 لهولندا وتقصي هولندا البرازيل من دور الثمانيه وتتاهل هولندا لقبل نهائي كاس العالم. تخش هولندا دور الاربعه ضد الاوروجواي في ماتش بيغيب عنه مهاجم الاوروجواي لويس سواريز بسبب الطرد اللي خده في دور الثمانيه ضد غانا علشان الكره الشهيره اللي صدها بايده، ودي بتكون ميزه قويه جدا لهولندا لان لويس سواريز كان من احسن المهاجمين في العالم في الوقت ده. الماتش ده بيصنف من احلى ماتشات البطوله، ضرب تلاقي، خناقات تلاقي، لعب وكره تلاقي، اهداف تلاقي، انذارات تلاقي، كل حاجه موجوده في الماتش ده. بيبدا الماتش في الدقيقه 18 بصاروخ من اللاعب جوفاني فان برونخروستي بيجيب بيها الهدف الاول لهولندا، وبيفضل الماتش على كده لغايه قبل نهايه الشوط الاول بصاروخ من اللاعب فورلان بيغلط فيه ستيكلنبرج ويجيب التعادل للاوروجواي. ومع بدايه الشوط الثاني بتفضل الاوروجواي ضاغطه لغايه الدقيقه 70 بكره غريبه بيسجل بيها شنايدر الهدف الثاني لهولندا، وبعدها على طول بيجي اريان روبن براسيه ويجيب الهدف الثالث لهولندا. ولكن قبل نهايه الماتش بيجي ماكسي بيريرا بالكره ولا
ولا اروع يجيب بيها الهدف الثاني لاوروجواي، ولكن ما بتقدرش الاوروجواي ان هي ترجع في الماتش، وبيخلص الماتش 3-2 لهولندا، وتتأهل هولندا لنهائي كاس العالم للمره الثالثه في تاريخها، والمره دي هتواجه اسبانيا جيل التيكي تاك. بيجي بعدها النهائي، ماتش حرفيا فيه كل حاجه، كوره هتلاقي، هجمات هتلاقي، لعب حلو جدا هتلاقي، كاراتيه هتلاقي، ضرب هتلاقي، انذارات هتلاقي، طرد هتلاقي، جدل تحكيمي كبير هتلاقي، كل حاجه موجوده في الماتش ده. الماتش ده اتحسب فيه 14 انذار وطرد. بيبدا الماتش برأسيه خطيره من راموس بيصدها الحارس، وبعدها بتيجي فرصه خطيره لديفيد فيا بيضيعها، وبعدها على طول فرصه خطيره من روبن برضه هي كمان بتضيع، ويخلص الشوط الاول ما بين الفريقين 0-0. بيبدا الشوط الثاني بهجمات رايحه جايه ما بين الفريقين، هجمه اسبانيه وهجمه هولنديه، لحد الدقيقه 60 لما بيجي انفراد صريح لاريان روبن بيضيعها بطريقه غريبه جدا، وبعدها على طول بيجي نفس اللاعب ويضيع انفراد تاني بطريقه اغرب، علشان يخلص الماتش 0-0 ما بين الفريقين، ونروح نلعب الاشواط الاضافيه. بيبدا الشوط الاضافي الاول ما بيكونش فيه اي خطوره ما بين الفريقين، ولكن الخطوره كلها بتبدا مع بدايه الشوط الثاني الاضافي، لما بيجي انيستا يلبس هيتينجا فاول بيطرد بسببه، علشان تكمل هولندا الماتش ب 10 لاعبين لحد الدقيقه 116 بالكوره من فابريجاز لانيستا، بيطلق بيها رصاصه الرحمه ويخلص على الهولنديين ويجيب الهدف الاول لاسبانيا، وبيخلص الماتش 1-0 لاسبانيا، وتفوز اسبانيا بكاس عالم 2010، وتخسر هولندا النهائي الثالث ليها في كاس العالم. يلا هم كده اتعودوا على كده، وجمهورهم هو كمان اتعود على كده. فريق منحوس بيوصل 3 مرات للنهائي وبيخسر في ال3 مرات. يلا دي كانت حكايه هولندا مع نهائيات كاس العالم. اسيبكم انا بقى دلوقتي واستنونا في حكايه جديده. سلام.